باكر شقرر. تعرفون اقعد الصبح احط جنطتي واحط وليدي واطلع، ما تعرفون بيه مسودن. ها، واني نايمة هيك بالليل، اقعد افتح تك عين وادخل على الحجوزات واحجز. اقعد الصبح اقول لعلي: يلا جهز نفسك ماما، باكر طايرين. وروح ابويا ودعتهم. هاي اني، هاي اني، هاي خاب باكر عقب يصير عندي husband هيك ترى، وانت نايم ما تدري. الصبح قاعدة اقول لك يلا مشينا. اللي قدام اقول لك حبيبي، زوجي المستقبلي، انت قاعد تراقبني هنا، ادري بيك قاعد تباوع علي. ها، خاف باكر عقبه وانت نايم. الشوخر ايش حدك؟ الشوخر بالشلاليق فنك، الشوخر عصبت عصبت. افتهمت لو لا؟ اسمعني زين، ادري بيك قاعد تباوع يا مقموع. عصامت اشوفك نفسك يطلع غير النفس اللي عايشك، بس اشوفك تشخر. معاناتي القديمة هاي دماريه وحده منها. okay، دير بالك من هسه اقول لك، روح عالج روحك. ها، اطقك دفره اقسم بالله. ها، بحجة على اساس نايمة ما ادري. يجي وانت نايم، والله دا تشخر، العب بيك طوبة. هاي انت تسمعني هنا، روح عالج روحك. خاف حط التليفون يمك بالليل وافتح التسجيل ونام. واحد ما يدري بروحه يشخر لو واحد ما يدري بروحه صح لو غلط. اي نادين صح، ما حد ما وصراحة يعني واحد الا واحد يقول له انت تشخر، وبما انه انت عايش وحدك ما تدري بروحك انت حبيبي. ها، اليوم بالليل تحط التليفون، تفتح التسجيل وتنام تنطمر، تقعد الصبح تفتح التسجيل، شوف روحك شخر لا الشخر. من هسه اقول لك روح عالج روحك. اني كل شي ولا الشخير، اني كل شي ولا الشخير. افتهمت هنا؟ افتهمت. المهم فاشبعك كفخات بحجة اني نايم على اساس وما ادري دا احلم، هيج اطقك دفره، هيج اهريك هري للصبح، اخليك.